تخيبني. مستانسة ننسى les brosses à dents, mais حطيت متأكدة. تليفوني بن عبد الرحمن. شو اسمها؟ بن عبد الرحمن. On reconnaît votre bagage. صحيتك يا سي جلنزا. Merci. جلانزا. شوف النبزيات مش هذوما النبزيات في الاخر. Tu es belle, ما نلقاش ما نقول عليك. محليها البيت اما ولا ها؟ ال voyage هذا نسميه voyage الراحة. قوم قوم استنى قوم قوم انت هبطت عليها عندك معاها beef. عندي معها beef. Lisa qui m'a fait beef. يا c'est bon, c'est bon, من غير ما تطلع c'est bon. Bonjour, comment ça va? لحظة. Ah oui. Laisse. ما تخيبني. I'm back. عندي برشا ما فلوجيتش. حسيلو عرفت كي دخل رمضان هكا ما نعرفش اذا بردت ولا كيفاش وما نلقاش وقت ورفا معايا ما هزيتوش للروضة. ماشيين المكسيك وحبيت شكلي جمعة قبل الماشيين نهزو للروضة باش ما يكاتشيليش فيروس. Même si هو déjà كاتشا فيروس ومرضنا وكل شيء, donc عندنا اما نقول اني على الاقل مرضت قبل ما نسافر، خاطر اللي يتبعوا فيا ويعرفوني كل ماشية للمكسيك نمرض gastro، ومش اي gastro، معناها gastro بالحق المرتين الوحيدين اللي ممكن في حياتي مرضتهم gastro هما في المكسيك، كل نتاع قبل بنهار hop الجو الكل يبدا. Donc voilà، المرة هذه هنا حاولنا نخرجوا باخف الاضرار. 9:10 لازمنا نخرجوا من الدار. المرة هذه en fait مش وحدنا باش نمشيو مع groupe d'amis، فما اللي فيهم اللي نعرفوه وفيهم اللي ما نعرفوهش، donc صحاب هما صحاب كيفاه وصحاب صحاب كيفاه سيلو. Donc je pense ça va être le fun، وكلهم صغارهم، معناها الكل كل عندهم صغار سواء قد رفا ولا اصغر ولا اكبر. Donc je pense باش يعمل جو هو معناها زاده مع الصغار وكل شيء، ولا هكا يفهم شوية معناها مش كيما المرات الاخرين وقت كي نمشي مازال ما يفهمش برشا piscine وبحر وجو. Donc voilà، نهزكم معايا و j'ai hâte على الاخر حسيلو. يلا bien sûr لازمنا نخليو الدويرة نظيفة، تبدا الدار نظيفة وتروح تلقاها نظيفة هكا مرتوبة، احساس اخر بصراحة، مش كيما كي تروح تلقى دارك داخلة بعضها وكل. Donc هذه كان تحبوا حاجة هكا تبدا مرتحت لكم بالكم الكل عملوها. خمنا الدار ومن بعد اني في كي باش نروح باش نعدي à distance ال robot باش يعمل مسحه يعمل aspiration ومسحه en même temps و lavage، هكاك نروح بالحق نلقى الدار juste شتيت هكا نخلي شبيبك محلول، اما ما نجمش نخاف ماش مطر ولا تكون شي عاصفة. الطقس نتاعنا ماهوش نتاع باش نخلي حويجه مفجره، ديما نحب خاطرك اللي نخلي نحل شباك، يعني نحب هواء ربي، مش كيف même si عندي aération ديك الاوتوماتيك نتاع الدار، مش كيما كي تحل الشبابك الحقيقة. تعرفش باش نعمل جماعة في انستغرام يعرفوها الفازة هذي، خاطر بارتاجيتها en story. فما مرة كوف كماندا banane، كماندا 7 unités، جابوا له 7 كيلو. Donc باللي كلينا عندها جمعة الحكاية، باللي كلينا مازال عندنا banane. Donc شنو باش نعمل تو؟ Puisque هو طاب بالبدا باش نحطو في ziploc ونكنجلو، معناها sinon باش نجي نلقاه déjà داير بيه الناموس والجو الكل. Voilà، هذه صحابي قالوا لي عليها في الانستغرام، قالوا لي اعملها باش ما نخسرش. هكا نعملوا بيه shake protéiné، lait de poule. مامي هيك، tiens نعم. Si c'est non, tu arrêtes. أنا في ثنية يا جماعة، normalement ما نسينا شيء. عرفتوها هيك اللي تحس روحك ناسي برشا حاجات، اما انت ça va، ça va. مستانسة ننسى les brosses à dents، mais ça va، حطيتها متأكدة. تليفونات ملك. Eh ben، chargeur ي نسيتو. مش اخر لحظه قلت لك oui. chargeur. بعد مشيت باش تشارجي من الكرسي. D'un auditeur qui vient d'entrer, là, ils sont nombreux à Déjà, réagir. pour réparer une route, ça prend 3 ans. T'imagines un aéroport. La rue pour l'eau, une fois l'inondation venue, ils viennent crier victime. Aucune, tu sais, il y en a plusieurs qui disent, ben, c'est vous qui vous mettez dans ces situations-là. Donc, quand ça arrive, قديش؟ يعني تعطيك قدام كيلو؟ لا، لا، بالثقة. بالثقة. هيك هيك كيف ما قالوا الثقة. Ça va، شفت منها هيك، nice، يلا. Automatiquement. On est libre maintenant. بن عبد الرحمن. شو اسمها؟ بن عبد الرحمن. Donc, on reconnaît votre bagage. صحيتك يا سي جلنزا. Merci. Glenza. واو، جيت لل free shop، جربت بارفان بتاع Power of You ولا شو اسمه، تحسيتهم خليكم تصويرتها هنا. امان ما بنها، تقتل تقتل تقتل، ياسر ياسر بنين. عرفت حسيتها زادة كل ما تقدم، كل ما تشيح، كل ما تزيد تبدل وتحلى هكا. وليك حتى كيف عجبت. شنو؟ هذيك هي. اه، نبزيات ولا لا؟ نبزيات. في اليوتيوب عجبتني، في الحقيقة شنو؟ Bon، انا شو قلت لك؟ نبزيات في اليوتيوب، خليهم على الاقل ما يروحوش في اليوتيوب. احكي عليا شوية، قول لهم. على النبزيات تاعك في ال real life. ايه. تصدقش. Mesdames et messieurs, dernier Non, appel. you are so cute. فما النبزيات، شوف النبزيات، ماهوش هذوما النبزيات في الاخر. À destination de Rouen. والله ما لقيت ما نقول. À la porte, Tu es belle، ما نلقاش ما نقول عليك. tous les passagers doivent maintenant être à bord. Annulé les vols نتاع الامارات، قطر، Air Transat. وين هذيك؟ Bon، هذيك. Transat هذيك ما نعرفش بصراحه. عديو 3 سوايع، مازالت ساعة. حسيتهم ياسر، قداش من ساعة؟ 4 سوايع في الكل، 4 سوايع. هيا j'ai hâte، j'ai hâte باش نوصل، hâte. يوبي. And Awesome. we are here. Ta-da! Oh, nice. محليها البيت أمان. So cute. I love. So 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 cute. Okay. اوبا، على البان، البان اللي عمل مشاكل عم يوجع. وينو؟ هكا هناك. آه. Oh، محلاها. ولا Piscine view. Nice. Piscine. Everything inside here is free. The coffee and the minibar and other things that you need. It's 24 hours for you. Bonjour from Mexico. Comment ça va يا جماعة؟ يا جماعة، هبطوا باش هكا ils explorent ال resort وكل، باش يعوموا، معناها يلبسوا les maillots نتاعهم. اني زاد كيف كيف لبست المايو نتاعي باش نهبط توا، ما نعرفش هما وين، donc voilà باش نمشي نشوفهم وين موجودين. صحابنا طلعوا من الجماعة اللي يسهروا، donc يقوموا مأخر على الاخر. احنا الحقيقة ماناش ياسر نتاع نسهر، ما نجم اي وحده من الناس ملي الحقيقة حتى من قبل معناها ما عادش نجم نسهر. ريت كان نسهر ومن غدوه، خاطر ولدي peu importe وقتاش يرقد باش يقوم لي 5 تاع الصباح، 5:30 كي يمشي معايا نظيف. donc نبدا نخمم في غدوه، معناها نقول اني كان نرقد 5 سوايع ما بنيش باش نصبح عامله جو وكل، نبدا ناقصه نوم وكل شيء. et donc الحقيقة ما نجمش نسهر برشا، surtout نهار سفر وكل. je préfère نرتاح، نفهم روحي ومن بعد نبداو في الجو. voilà هذاك اش عملنا. كها ال resort الحقيقه، البيت محلاها على الاخر، الماكلة it's no. الحقيقة معناها ما عجبتنيش الماكلة برشا، مش بنينه الحقيقة par rapport وقت اللي مشينا عملناو ال resort. خاطر je comprends resort معناها base الماكلة باش تكون فيه ماسطه، اما مش للدرجة هذه. سيرو نتاع باش تجي تعمل ريجيم وتروح. باش نشوفوا ال piscine ومازال البحر زاد هو اللي باش ينودي ال resort، اما it feels so good. حسيلو هكا شميسة، piscine، العباد محلاهم، les Mexicains قديشهم gentils، ياسر gentils، ديما الضحكة ديما، رغم اللي ظروفهم قاسية، ما همش بلاد معناها غنية الكل، اما et malgré ça تلقاهم يضحكوا، très هكا accueillants، très professionnels. voilà ان شاء الله يعرضني بوس باش يهزني هو البوس، على خاطر تعبة معيش باش نمشي. مازال ال resort ياسر kid friendly by the way، معناها فيه برشا فازات نتاع صغار وين ينجموا الصغار يلعبوا، فما des toboggans، même قرودة، فما قرودة يحوسوا، فما دراجح غاديكا، فما برشا حاجات نتاع الصغار، معناها الصغار يعملوا جو مش normal. رافائيل، attends، عايش ولدي تمام، attends attends، non مش بيكا، مش بيكا، c'est pas كا. لا لا، عايش شو صار؟ Non, non, non. Attends, attends. أكا مش كا يا روحي، ما نعرفش حتى شو اسمه الحيوان، شو اسمه الحيوان هذاك؟ أمان هكا. Donne la main. Non, on donne pas la main. Zozo? Il est où Zozo? احنا نتاع الجو يحب يعمل كيفك. Regarde. نتاع احلى luminosité واحلى batterie. احلى 1%. ملي جينا وانا نقول لك chargé chargé. والله. chargé. صدقوني. نشوف انا déjà تصدقك ولا؟ صدقوني، لازمك تصدقني خاطر على عينيك. ها. ال voyage هذا نسميه voyage الراحه. معناها هو خدت relax. déjà ملي جيت ما عملت حتى story باش تفهموا. قاعدة نعرف نتصور ونصور ساعات وكل، اما ننسى تليفوني، معناها نصور وقت اللي هكا يخطر لي، ماهيش par obligation هكا ولا. حتى ريت scrolling ما نسكروليش. surtout. نجاوب على quelques emails هكا ها. Exactement، ما زدتش حتى حاجه. كنت نراقب فيك باش نشوف كان، اما كنت نجم تلقى معناتها un petit moment chargé باش ما يقولكش gimbal is almost dead. يا تنشارجي تنشارجي هكا 1% كي وقت اللي تتسكر تتسكر. حاسيلو احنا اوف. اوبا اديله حلو جات. Bonjour guys، توا نحب نعلمكم اللي هي 6:30 تاع الصباح. هذايا 6 déjà حل عينيه وقال لك déjà ready، عرفت، to play، ready to play. والمشكل اللي ال rythme تاع ال vacances يتعب شوية، dans le sens احنا نسهرو، احنا نرقدوه ونسهرو، donc هو يشرب النوم، وساعات حتى واحنا ساهرين هو يرقد في ال poussette، ومن بعد نروحو بيه يكمل يرقد هنا، واحنا نهبطو نسهرو، نحطو كاميرا ونهبطو نسهرو مع صحابنا. Donc البارح ساهرين من ساعتين وهو فايق 6 مش 5:30 déjà، oui. اما شنو لقينا ال rythme اللي يساعدنا، يعني نولي نعمل معاه sieste في القايلة. شوف شوف روحك شوف. اناناس، واو، اعطيني شوي، اعطي مامتو. عايش لي ودي يا ربي، لا يمزحلكش، مش لازم. اما محليها الصباح هكا، تحل عينيك على صوت هكا العصافير وتزقزقوا. Regarde زوزو، ماما زوزو، زوزو AKA oiseau. غاديكا فما قرودة زادة partie هذيك، فما برشا حيوانات في ال resort en fait. فما عباد تعمل في sport. Piscine. Elle est où la piscine؟ Piscine. Piscine. ايه صحيح تعب وكل، اما والله تدخلي متصورش قداش هكا ارتحت، حسيت روحي نفساني ارتحت في ال voyage هذيا، وهكا نظمت افكاري، عرفت، عارفه روحي شنو كي نروح شنو نحب نعمل، motivée على برشا حاجات حاسيلو. Donc والله surtout نشوف جوجو، oui، نشوف هكا ستوريات، ستوريات اي ستوريات صحابي هكا نتاع ثلج وبرد في كندا قلت الحمد لله مانيش غادي والله. اللي معناها هكا عرفتوا هاك ال coupure نتاع جمعة ترجع فيك الروح، راهو مش normal. حتى ولو تعرف روحكم بعد باش ترجع البرد وكل، اما اكل ال dose نتاع ال vitamine D3 هذيك ترجع فيك الروح. باش نقول لكم فازة ثوريتو، هذوك على الصباح يمشيو ils réservent les chaises longues هكا، déjà فما ال partie هذيك réservée، يحطوا مناشفهم على الصباح كي يقوموا، باش من بعد، خاطر ال piscine هذه فيها برشا جو، فيها غادي كبار كفريت هكا هي باش يريزيرفيو les chaises longues ريت. Oui، باش ناخذ réserver. Bonjour كافور. Bonjour. نحكي لهم، قلت لهم معناها حسيت هكا رغم اللي تعبة وكل، لما مخي ارتاح في المشي هذه، في ال voyage هذا، وانتي؟ يرجع. وصحيت ترجع، c'est ça le mot، ترجع ب énergie جديدة. حسيت روحي عرفت اللي عارفة روحي شنو نحب نعمل كي باش نرجع، قداش باش نكون productive، قداش فهمتها. C'est ça، زاد عرفت تستنى تستانس بال réseaux sociaux، normalement هذه ديما الحياة، تولي حتى العباد ما تفرحش بال vacances. Mais تنسى راهو الناس الكل مهما كانت عنده فلوس، مهما كان في ال position اللي فيها، اغلب les périodes خدمه وعنده les périodes نتاع تفرهيد، التفرهيد من غادي ياخذ قيمته déjà. Donc you enjoy وترجع بعدها ترجع، ça motive. انا chaque fois نحضروا voyage ديما ça me motive اكثر خدمتي، الحاجات اللي sérieuses اللي لازم نعملهم، اللي زاد لازم enjoy. Ouais. هاي نمشيو. Let's go. نحب بين البلايص هذوكا. هاي تو tout de suite. هاي. Tout de suite يلا خلينا نعملو كيفهم. هو apparemment ماهيش فازة نتاع تجوبير، apparemment الناس الكل يعملوا فيه. خاطرين ساعات نحشم ما نقول تو وقت اللي نمشي لواحد تو نلقى بلاصة، mais non, apparemment الدنيا هذه يا تفك حقك يا مشيت فيها، مشيت في العفس. شو الاخر امان ما عادش يتشد هذا. Let's go قالي go go رفا. ايش نلبسوا دبشنا؟ شو bébé؟ Bye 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 bye. Bébé. Bye bye. Ça y est ولدك كبر نسيت. Attends papa عزيزي، attends papa. مش يعطيك. اه قلت خليه مرتاح اليوم. Viens رافائيل. يزي من الحطايت. Go. Tu veux pas go? Poussette, sinon tu go pas là. كانش خليه يمشي على ساقيه. خلينا نلبس. Normalement استانستو بها البلاصه هذه. بعيدة برشا باش نوصل l'ascenseur، نحس روحي نعمل في cardio باهي كل يوم. باش نريزرفيو بلايص في piscine لينا ولصحابنا، خاطر احنا même pas نريزرفيو deux chaises longues ولا trois chaises longues، 10 عشان عينيكم كان مش اكثر. اسمعوا، تعرف البارح حسيت روحي عرفتوا هيك spécialiste نتاع الكريم هكا و skin care وال body care. حسيلو الجماعة اللي في groupe نا الكل تشوشتو. Quand je dis تشوشتو، c'est تشوشتو، اللي محروق واللي مقشر واللي ما ينجمش حتى شكون يمسو هكا بصبعو. قعدت نعطي في نصائح، ومن بين النصائح هي اني puisque اني نموت على ال bronzage ونستعمل les produits bronzants وكل شيء، الكاروتين، مش كاروتين، هذاك ال produit هو ضربه ضربه نتاع ال bronzage. نحط لكم هكا تصويرته هنا كان تحبوا. اما il faut faire attention، معناها مثلا اني جايه الجمعه، OK، نعرف روحي جايه جمعه، donc منا ولا منا باش نتبرنزا، مانيش كي نهاري نحب نتبرنزا فيه، خاطر ال produit هذاك والا جونسون، ويل جونسون ولا فما شكون حد يحط الفازلين، vraiment باش تتحرق من نهار الاول معناها، donc باش تعدي بقيت séjour محروق وماكش حامل روحك. Donc في ال séjour هذايا ما جبتش des produits هكا نتاع bronzage، معناها bronzage، جبت كان écran La Roche-Posay 50 SPF يفتق. كي نقول لكم صفر صفر حروق صفر. هاي رغم اللي راهو نعديو نهارنا في البحر، على البحر ولا على ال piscine. تو كان نجمت نخدم فيديو لصحابنا تنوريكم. حسيلو بالحق معني صار فيهم اللي بالكورتيزول واللي بال mébo ويدهن. مشتاقين، احنا مشتاقين للشمس، اما بصراحه يعني je préfère I enjoy بقية ال trip نتاعي ما نبديش هكا بدني sensible ومحروق وكل que ومنها ولا انا عملت معناها حتى ريت كي تحمي معناها بدنك تقعد باقي معناها نجم تعمل bronzage، معناها مش بالضرورة هاكا. جماعة حلوة ياسر البلاصة هادي هاكا ريتوها، هاي جاي هادي جاية تريزرفي، donc احنا نعملو كجماعة لا فما بلاصة هيك، فما هكا des hamacs. يا حلو 1 2 3 هذه الكل لينا من الاخر معناها. كف شفت بيك مقلوب. شنو نبدلو؟ اليوم قال لك spécialité mexicaine، وين ال mexicain ما ندروش. هي صحاب مقرونه هكا موزوز، ما عندكم حتى فكره، مقرونه باللحم. Let's go. والله ما نعرف شنو هو ال concept. خليه يشوفوا كيف بربي يجي. رفا obsessed بالحيوان هذا. Non جيزي موش كايرو شو يحب يهبط. يا مسكين ساقه مضروبة. Oh, il a bobo. Il a bobo. Let's go. مسكين سخفني مضروب. في بالك نتاع مشينا شفنا القرودة. شنو معناها؟ نمشي نشوفوا القرودة. La noche mexicana. Noche mexicana. فما جو مكسيكي الليلة على الأقل apparemment. سيقو. Bonjour. Bonjour guys, comment ça va? احنا اليوم presque اخر نهار، غدوه نروحوا. Enfin بحرت، ما نعرفش est-ce que وريتكم ولا البحر، اما ثم phénomène اسمه sargassum، هو يتسمى seaweed، حاسيلو معبي البحر حشيش من الاول معناها، surtout من بعد quand tu dépasses الحشيش ça va، اما اليوم ما فماش حشيش. حاسيلو ما نحكي لكمش فرحتي، اني انسانه ياسر نحب البحر، معناها je préfère de loin البحر على ال piscine، مانيش ياسر مغرومه بال piscine. حسيلو كي نقول لكم تفرهيده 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 مش normal والله، الحمد لله يا ربي. نحس البحر هك l'énergie نتاعو. بنت الساحل على غالب، عايشه في البحر معناها parce que صغري الكل معناها ça fait partie معناها de mon enfance وكل شيء البحر، donc نحبو برشا. جماعة هبطوا يعوموا. هذاك monsieur Raphaël, il fait dodo déjà. سي باش نمشي نصور شوية جماعة بالك. لا هاكا هو، ما نعرفش فيهم ولا ما هكا. And just like that. اخر نهار، اخر ليله. C'est ça. والله عملنا جو الحقيقه، اي رغم اللي قعدنا برشا المرة هذه، اما باقي حسيناها، حسينا روحنا مازلت نجم نزيد، ما زاد فرحانة اللي يعني باش نروح، عرفت كلي c'est bon تمتعت، back to routine, back to جو، فهمت.